السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ الامور مزيانه. اليوم غادي ندير الدجاج محمر. غادي نشارك معكم هما جوج دجاجات راني نقيتهم هنايا بالملح والحامض. هنا درت القوام، درت قزبر ومعدنوس مطحونين، طحنتهم مع الليم مصير ومع الثومه طحنتهم، ودرت العطور العطريه. راكم عارفين العطريه، ودرت معلقه كبيره ديال الهريسه، شويه ديال زيت الزيتون والعطور. درت معلقه ديال الدجاج، عطور ديال الدجاج، ودرت معلقه صغيره ديال العطور راكم تعرفوا راه باين بلا ما راني غادي نبدا نشرمل. بسم الله. هيا غادي ندير البصله هنايا. غادي ندير شويه ديال الماء. راني درتو يطيب، حتى يطيب ونكمل معاكم. هما الدجاجات طابوني جبدتهم، غادي ندهنهم بشويه فلفل احمر وشويه زبده والزعتر. هيا الروا غادي ندير الدغميره، ودرت الكانصات هنايا طابو، وغادي ندير الكبادي، وغادي ندير هاد الدغميره. غادي ندير معلقه ديال سنيده وشويه ديال القرفه، ونخليها تغسل الدغميره. ها هو الدجاج اللي درتو، ها هو بالدغميره، درتو في الفران، الزعتر، ها هو